اسمع هذه الحرمة اللي تقول له انا قد امك، وهو لا ذمة ولا ضمير. اسمع. بالعركة منظم برنامج، انا منطي طلاب، قلت للطلاب الدرسهم ب 11 بالليل وانا علي الظهر. جيت ادرس الظهر لقيته فاتح stage مصعد الطلاب. قلت له بابا ما تصير انت غير بالليل. قال لا كيف وما قلت له ترى تلميذ جوا شنو غير انا سويتك. قلت له يعرفك انها قبت الفتنة. فانت يا خويا اذا باقية وياهم قولي لي انا ازيلك وابقوا وياهم الله يحفظك. واضح على مود انا ازيلك واحضرك، يعني انا كل اللي بقوا زيتهم وحضرتهم اعتبرهم اعداء لي. ما اسمع، قلت خلي افوتها عن مود الدراسة، وانت اجيتني بغير لوفه. والله انا احب وحده، والله حتزوجها على اساس يعني عود صدق انا طرشت اذني، لانه لحد الان انا ما مستوعبة تطلع وكلام ناقص مال ادب سزيه منك انت يا حيوان. الله اكبر منكم، انت فد واحد رجال ناقص يا ادب سز. شالتك الغيرة لانه هو ولد صغير حكى على بنيه صغيرة قالها روح ابوي ونامي يا ناقص، وانا مقدر خلفوكم تحكي تغلط علي؟ قول لي زعطوطه ام الزعاطيط المنافقه ام الفتن، وانا اقول لك شنو سويتني بكريه، سويتني وهابية، تقول لي ترحين فدوه لهم للوهابيه والبكريين. يا ناقص يا الغيرة ما عندك يا دجال، وكأدب سز. انت ذاك اليوم شلون حكيت وياي؟ بكلمه شنيئه، بكلمه مال ادب سزيه، حتى تعجبت منك شلون حكيت وياي. قلت شلون اكو شيخ هيك يحكي؟ يا ناقص، انا قد امك وتحكي حكاية مال ادب سزيه وياي. سويت نفسي ما.